السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله دوك نهضر لكم على حمام الصباغين ولا le bain des teinturiers تاع تلمسان. تلمسان معروفة بالحمايم، il y avait beaucoup de حمايم فيها، وهاد الحمايم كانوا يستعملوهم حتى في الحبوس، كانوا يحبسوهم وكانوا يدخلوا بهم الدراهم باش يصرفوهم على الائمه، على المؤذن، على la restauration tel ou tel جامع. Donc حمام الصباغين c'est l'un des derniers monuments historiques اللي راه باقي في تلمسان، اللي اليوم دوك نهضر لكم عليه. Vous allez voir بلي تلمسان، comme je l'ai dit, je le redis, c'est une ville très riche. بلادنا c'est un pays très très riche. قبل ما نبدا دوك نذكر لكم la légende على تلمسان. La légende يقول لك بلي تلمسان، d'après ناس بكري وسمحتو، يقول تلمسان elle va disparaître 40 عام قبل نهاية العالم، كما نقولوا 40 ans avant la fin des temps. يقول لك vu qu'elle va disparaître 40 عام قبل، يقول لك الدالية les vignes يكثروا فيها ويخرجوا de partout، حتى اللي ما نبقاو حتى حاجة ما تبقى تبان في تلمسان. C'est-à-dire c'est comme si تلمسان دوك تغطى كامل بالداليه، وهذيك البلاصة ولا هاد الداليه هذه اللي دوك تخرج في تلمسان معروفه، كما نقول هذيك البلاصة معروفة اللي فين البلاصة اللي تخرج فيها معروفة بخندق الداليه، يسميوه خندق الداليه. D'après les historiens، d'après جدودنا واسمي يهضروا هاد الصوالح، بزاف تاع les légendes، بزاف تاع الحكايات جدودنا يذكروهم. Est-ce que صح ولا ماشي صح؟ Bon, ça fait partie de la culture populaire, ça fait partie de notre patrimoine تاني، parce que لو كان حتى ماشي بصح، mais c'est un patrimoine à transmettre، لو كان حتى غير نستانسو بها ولا ومعليش. Donc نبدا ان شاء الله في oui, je reviens تاني في حال les questions على l'Andalousie principalement. كي هضرت la semaine dernière، هضرت على l'expulsion تاع les musulmans من Valence واللي جاو l'Afrique du Nord. C'est vrai، انا كي هضرت لكم بلي on a l'impression بلي les choses جاو كما نقولوا طاحت l'Andalousie 1492، 1609 خرج le décret de Valence. L'une des raisons تانيك c'est que les Andalous من 1492 حتى 1609 ما قعدوش قاعدين، bien au contraire، كانوا يدافعوا على الحقوق تاعهم. Il y avait des résistances, il y avait même les Ottomans كانوا يمولوا حال les résistances وحال الثورات اللي كانت توقع تماك في الاندلس، notamment ثورات البشارات ولا جبال البشارات، البخارس، les révolutions ولا les révoltes d'Alpujarras. ودوك يجي حل الوقت ونهضر عليها. Donc vous allez voir ان شاء الله كي نهضر لكم في هذا le sujet، vous allez voir à quel point باللي لو حتى الاسلام ما ولاش يحكم، بصح المسلمين ils ont tout fait pour garder leur tradition في secret، وثاني ils ont tout fait pour récupérer leur ماشي ça y est, les chrétiens ont récupéré les territoires et il y a les Andalous كتفوا يديهم وخلاص. Non, bien au contraire، قعدوا يدافعوا على الحقوق تاعهم. وهذا علاش كما قلت لكم il y avait un certain espoir في les réfugiés ولا في les exilés andalous اللي كانوا يجيو l'Afrique du Nord باش حال نهار يوليو، et c'est pour cette raison ils ont gardé les clés de leur demeure تماك. و d'ailleurs la légende تقول لك حتى اخر ملوك غرناطة ابو عبد الله، يقول لك بلي كي جا قاطع الفاس رمى السيف نتاعو في البحر في la Méditerranée. وعلاش؟ قال لك حنا نهار بالك دو كي يجي مولي il va le récupérer من البحر pour essayer de reconquérir ولا de rétablir le royaume qu'il avait perdu. وهذا الشيء دوك ان شاء الله دوك نهضر عليه. Donc c'est ça. Donc en fait, même après la chute officielle en 1492 des musulmans en Andalousie, toujours est-il, il y avait des résistances, il y avait des révoltes, et les Andalous n'ont pas baissé les bras. Bien au contraire, ils ont toujours essayé de récupérer leurs droits et leurs biens et leur présence d'ailleurs في هذاك le territoire. Alors, نبدا لكم ان شاء الله في حمام الصباغين. Il faut savoir que Tlemcen, la région تاع تلمسان معروفة بزوج حمايم. D'abord نهضروا على الحمام. الحمام جا مع الدين الاسلامي. الدين الاسلامي هو اللي حثنا على الحمام. D'ailleurs الحمام ça veut dire حامي، ça veut dire الماء السخون. بصح الحمام كان معروف عند الرومان، بصح النبي صلى الله عليه وسلم اكد على التحمام، الاستحمام والغسل، النظافة من الايمان والوسخ من الشيطان. Donc الحمايم تطوروا ولا الحمايم زادوا وكي جا الاسلام وكي جا الرسول صلى الله عليه وسلم. وحثنا على النظافه. وهذا علاش بكري الجوامع والديار، bien que الجوامع principalement, les palais نصيبوهم toujours annexés الحمام. Les rois كان عندهم الحمايم تاعهم. الناس اللي تعرف les Zianides في تلمسان واللي زارت الاندلس تشوف بلي كاين الحمايم de partout. C'est quelque chose d'important. الماء والحمام c'est important في الثقافه نتاعنا. في les villes نصيبوهم، الناس كاين تمشي للحمام parce que الحمام كاين من جهه الجامع. علاش الجامع؟ Parce que نتوضاو به. Faut rappeler بلي مثلا في تلمسان كل quartier كان فيه حمام نتاعو، وهذاك الحمام نتاعو il était destiné لكامل السكان يجيو الحمام، وكان منظم. كان الحمام الصباح يدخلوا له الرجال، عاود يدخلوا النساء، عاود يدخلوا الرجال، والرجال يدخلوا بالمئزر، والدراري الصغار à un certain âge ما يقدوش يدخلوا مع مواتهم. Donc c'était organisé, c'est un lieu social, c'est un lieu social اللي كانوا فيه يتزوجوا فيه، اللي كان فيه تاني qu'ils traitent des affaires تاني. وكان بزاف تاع الناس وبزاف تاع السلاطين اللي ماتوا ونقتلوا في وسط الحمايم. Donc c'est quelque chose de très important, ça représente une pièce importante من المجتمع ولا من l'organisation تاع la ville ولا les villes islamiques, و notamment la ville تاع تلمسان. La ville تاع تلمسان معروفة بحمام، و la ville تاع ندرومة معروفة بحمام. La ville تاع ندرومة معروفة ب l'un des plus vieux et les plus anciens حمام de la période islamique في l'Algérie, à savoir حمام البالي، الحمام القديم. هذا il date à peu près de 1095, fin du 20, fin du 11e siècle. على خاطر المرابطون، وشكون اللي بناه؟ بناه المرابطون يوسف بن تشفين. يوسف بن تشفين كي جا واستقر في تلمسان وعمل تاغرت في تلمسان، عمل الجامع الكبير. عاود مشى لندروما، عمل الجامع الكبير تاع ندروما. عاود مشى ل Alger وعمل الجامع الكبير تاع Alger. Donc ندروما, par chance, الحمام اللي عملو يوسف بن تشفين au moins في la période نتاعو مازال باقي، مازال واقف. الحمايم تاع بكري مش كما الحمايم اللي نعرفوهم اليوم. الحمايم تاع بكري c'est d'une magnificence incroyable، مزوقين، فيهم ال faïence، فيهم des colonnes، فيهم des chapiteaux، فيهم des arcades، فيهم la chambre froide, la chambre tiède et la chambre chaude، فيهم تاني des ouvertures sous forme d'étoiles اللي نصيبوهم في السقف، هذاك ça permet l'aération. وتاني فيهم كانوا بكري كيفاش كانوا يجيبوا الماء؟ كانوا عاملين مثلا حل عود ولا حل جمل يدور حل النوريه، باش هذيك النوريه تطلع الماء وهذيك الماء يوصل للحمام. Donc كان اللي يسخن الحمام، كان الحطب باش يسخنوا الحمام. Donc الحمام c'était une institution. الحمام c'est comme une usine, c'est comme une fabrique. الحمام ماشي كما اليوم تحل تصيب الماء السخون. Non, il y a tout un savoir-faire مور الحمام. والحمام ما كانوش غير يتحموا فيه، bien sûr كانوا يقضيو فيه الصوالح، mais الحمام تاني كانوا يجيو واحد الصنايعيه وحال les métiers وحال les gens تاع les métiers traditionnels اللي كانوا يجيو وكانوا يستعملوه, comme je vais vous le citer aujourd'hui. Donc الحمام البالي المرابطي تاع ندروما c'est l'un des plus vieux حمام de la période islamique في l'Algérie، اللي بزاف تاع الجزائريين ما يعرفوش، ومازال à ce jour مازال fonctionnel. Il date du 11e siècle, le 11e siècle. هذه 10 قرون وهو واقف، وماجي ماشي بعيد على الجامع تاع ندروما الكبير اللي عملو حتى هو السلطان يوسف بن تاشفين، اللي حتى الصومعه نتاعو عملوها بنو زيان، يقول لك ما يقول لك à peu près في la période تاع ابو تشفين. والحمام بكري كي تدخلو تصيب حتى نافوره، تصيب خصه في وسط الحمام، parce que الحمام c'est هيبه، الحمام c'est حاجه شابه اللي كانوا بكري il faut l'exposer. و les rois تاني، les rois كان عندهم حمايم privés. هادو حنا نهضروا على الحمايم publics. Les rois كان عندهم الحمايم تاعهم في وسط المشهور، في وسط les palais، اللي كانوا يمشيو لهم à titre privé، كانوا يتحموا فيهم. في تلمسان عندنا حمام، الحمام تاع la période المرابطيه ولا الموحديه ما بقاوش، n'existe plus, on n'a plus aucune trace عليهم. بصح واش نعرفوا؟ عندنا حمام qui date au moins de la période zianide, qui اسمو حمام الصباغين. On n'a aucune preuve ولا on n'a aucune information على la date نتاعو. هذا حمام الصباغين, comme son nom l'indique, الصباغين, les teinturiers. En français, on l'appelle le bain des teinturiers. فين ماجي؟ ماجي في القيسارية بكري، وهذا ماجي plus précisément nord-est تاع la ville تاع تلمسان. كي نجيو فايتين نقدروا ندخلوا لهم زوج دخلات، soit ندخلوا لهم القيساريه ولا ندخلوا لهم la rue خلدون تاع بكري، ولا هذيك la rue اللي اليوم تلمسانيين يقول لك درب الصبابطيه. اليوم هذا الحمام راه مبلع، il n'est pas en activité. علاش؟ Parce que حبوا يخربوا فيه، حبوا يسقدوه، soi-disant يرموه وقت la manifestation، المظاهره تيلمسان عاصمه الثقافه الاسلاميه en 2011. L'entrepreneur كي خرب فيه هذاك الوقت ما عاودوش، بلعوه وراه هكذاك. Il est dans un état catastrophique, il est quasiment démoli. لو كان تشوفوا la beauté تاع هذا الحمام تعرفوا بكري واسم كانوا المسلمين في تلمسان كانوا يخدموا بيديهم، اللي حنا اليوم ولينا نعطيو les amateurs, soi-disant restauration, soi-disant préservation. هما c'est la destruction، ما كان لا préservation لا والو. هذا الحمام il a un plan magnifique, il a un plan L, il est formé d'une sorte de patio ولا une chambre principale وعنده trois autres chambres، عنده au moins une pièce tiède, une pièce froide, une pièce chaude. في الوسط كاين خصه، في الوسط كاين les arcades، في الوسط كاين des chapiteaux، في الوسط كاين des colonnes en marbre et en onyx. بكري كانوا يجيوه les teinturiers، الصباغين، حمام الصباغين. علاش الصباغين؟ Les teinturiers هذوك اللي pour faire، باش يلونوا، باش يعملوا la teinture, pour teindre les tissus، البرانس، tout كانوا يجيو يخدموا فيه. Donc ça veut dire que الحمام ما كانش عنده غير fonction تاع التحمام، تاع الانسان يجي يغسل عظامه، يجي nettoyer le corps نتاعو، يجي nettoyer l'esprit نتاعو، parce que الحمام بكري كانوا يسميوه الطبيب الابكم، le médecin muet. نمشي للحمام، هذا اش بقات معنا، نمشي نغسل عظامي، ça veut dire je me repose. بصح كانوا يجيو يخدموا فيه، ما كانوش يخدموا فيه بلا، non، كانوا لابسين اللبسه نتاعهم يخدموا فيه. Ça veut dire في la partie ولا كي ما تكونش كاينه السخانه، كي ما يكونوش قاعدين la chambre froide، يجيو pour faire la teinture. كان عندهم un savoir-faire بس لي، وكانوا يمشيو ثاني pour ce genre de teinture، كانوا يمشيو للقصارين، يمشيو للسهارج اللي كانوا un peu partout في تلمسان. Donc تلمسان هاد الحمام اللي راه باقينا qui date au moins de la période zianide. علاش ça date de la période zianide؟ Parce que كان يمشي له العالم كبير، عالم كبير هو سيدي الحسن الغماري. سيدي الحسن الغماري راه معروف، c'est un très grand savant تاع تلمسان، وراه مدفون في هذاك الدرب سبعة قواس، هذاك الدرب، هذيك la ruelle qui longe la grande mosquée، سبعة قواس parce que فيها سبعة قواس، راه ال mausolée نتاعو تماك. هذا الشيخ سيدي بالحسن الغماري ولا سيدي الحسن الغماري كان كل يوم كان يمشي يعمل اعتكاف، كان يدخل محل باب تاع الجامع الكبير، وحل وقت قال لك دخل ومات، دخلوا عليه، كان عامل اعتكاف، دخلوا عليه صابوه ميت à l'intérieur de la grande mosquée, à l'intérieur de الجامع الكبير، ودفنوه في هذاك ال mausolée، وراه عاملين له هكذا حل mausolée، وراه كان القبور نتاعو راه محطوط. سيدي الحسن الغماري، سيدي الحسن الغماري اللي بكري النساء كانوا يعبيو ولادهم تماك، وهذا علاش هذيك الطريق كانوا يسميوها زنقه النساء. وحنا دوك نفهمكم علاش كانوا يعبيو الاولاد نتاعهم الصغار من جهه سيدي الحسن الغماري. سيدي الحسن كان يمشي tellement الحمام الصباغين، قبل ما يسمى بحمام الصباغين ولا يسميوه التمسانين حمام سيدي بالحسن، en référence لهذا العالم سيدي بالحسن ولا سيدي الحسن الغماري. وكانوا يسميوه ثاني حمام السلطان parce que السلطان الزياني كان يمشي له. Les légendes في تلمسان ثاني عندهم بزاف هكذا حال خريفات ولا حال الاعتقادات باللي الحمايم مسكونين، الحمايم مسكونين. Comme par exemple يقول لك باللي الحمايم كاين بزاف تاع الحكايات هكذا، حتى ce sont des blagues اللي الناس تضحك عليه، بصح يهضروا بزاف على الحمايم. Comme par exemple الواحد يدخل بلا دبه يخرج بها، ولا تدخل الحمام يخرج بحال رجلين شغل كراعين المعيز. حنا دوك نهضر لكم على هاد les légendes. وحمام سيدي بالحسن، حمام سيدي الحسن ولا حمام الصباغين، حتى هو يقول لك كان مسكون، كان فيه الجنون. بصح بكري التلمسانيين c'était naturel يمشيو للحمايم، على خاطر التلمسانيين la maison تاع التلمسان ما كانش فيها الحمام. وهذا ال patrimoine، هذا le monument اللي راه باقي في التلمسان، لو كان تشوفوا عنده حتى حل قبه، elle est magnifiquement décorée, elle est magnifiquement construite, elle est très belle. انا طلعت، انا je pouvais pas ندخل الحمام الصباغين parce que l'entrepreneur هرب بالمفاتح، la catastrophe. L'entrepreneur اللي كان يخدم في هذاك الحمام هرب بالمفاتح. هي وباش نمشي باش ندخل كنت قالوا لي خصك تمشي له لل village الفلاني باش تصيبو. انا قلت ندخل غير نشوف من القبه، دخلت من فوق القبه، طلعت complètement فوق الحمام باش نشوف الحمام كش عامل من الداخل. Il est en état de ruine، غير les habitants ولا غير دوك les commerçants تاع دوك les rues اللي سلكوه. كيفاش سلكوه؟ بلعوا, en fait ils ont bloqué l'accès, خدموا حل بيبان تاع الحديد و ils ont bloqué l'accès لهذاك الحمام. ما كانوا يعملوا, كانوا يمشيو يشربوا فيه. الناس بكري, ماشي ناس بكري, تلمسانيه ولا peu importe شكون اللي كان يمشي, كانوا يمشيو, c'est devenu وكر من اوكار تاع الخماج اللي كانوا يمشيو فيه حتى les habitants. يقول لك كيفاش حمام qui date au moins du 14, du 13, 14 siècle, الناس تمشي تشرب فيه والناس تمشي تخسرو وتفزدو. باش تشوف باللي فراه ال patrimoine تاعنا فراه يمشي, فراه la richesse تاعنا, la mémoire, الذاكره. واش qu'est-ce qu'on va transmettre لولادنا؟ واش نعطيهم؟ نقولوا لهم باللي نبقى نقراو غير على هاد الحمايم وعلى هاد les monuments غير في الكتوبه. ولدك غدا من غدا يجي يسقسيك فراه حمام, ما تخليش حتى توري له حمام. في الاندلس الحمايم كامل اللي صابوهم, كاين اللي صابوه مدفون وحفروا عليه وسقدوه وردوه. دروك الناس قد تزيد تمشي تزور الحمام, تشوف le savoir-faire, تشوف المهنه, تشوف الحرفة تاع بكري, الصنايعيه تاع تلمسان, واسم كانوا يخدموا بيديهم, باش تشوف بلي كيفاش التلمساني بكري كان يخمم في الحمام. يشبهوا بزاف. وهنا علاش يقول لك تلمسان Grenade africaine ولا تشبه بزاف تلمسان بالاندلس؟ تشبه, تشوفوا بلي هذا الحمام يشبه بزاف الحمام تاع الاندلس. هذا علاش الناس خاصها تزور هاد les deux territoires, باش تفهموا القيمة تاع تلمسان, باش تفهموا l'histoire تاع تلمسان و l'histoire تاع تلمسان ولا la valeur ولا les traditions ولا le patrimoine immatériel تاع تلمسان ثاني كيمشي في les légendes, في هاد الحكايات اللي كان شي ناس يحسبوهم خريفات. بكري قال لك هذاك مول الحمام الصباغين ساد. هاد l'histoire اللي يعرفوها التلمسانيين ولا الناس اللي تسكن مشيت هاد الحمام يسمعوا بها. هاد l'histoire يقول لك بلي حل نهار حل مرا دخلت لهذاك الحمام, يقول لك دخلت الحمام الصباغين, وهذيك المراة صابت حل collier تاع الذهب في السهريج, parce que بكري الحمام كان هكذا, تصيب السهريج تاع الماء السخون تاع الدافي وتصيب السهريج تاع الماء البارد. صابت حل collier تاع الذهب تماك في هذاك الحمام في ال bassin, رفداتو, تحمت, رفداتو وخرجت. كي دخلت للدار حطاتو في حال coffre. من هذاك النهار هذاك حمام الصباغين ولا ما يسخنش الماء بتاتا. عيا مول الحمام يزيد له في الحطب, عيا يزيد له في الفحم, يقعد يطلب ربي, مشى يصلي, مشى قال لك حتى ي demander البركه, مشى يتصدق, يعمل الصدقة على اسم سيدي الحسن الغماري, sous prétexte que سيدي الحسن الغماري كان يجي له, ولا كان لك الحمام كان كيسمو حمام سيدي الحسن. والو, واسم ما عمل ما جاش. حل نهار قال لك عيا, كره, تعب, كان ماشي بلع الحمام وداير بلعو, مشى يرقد. كي رقد جاه بكري, جاه في المنام, خرج له في المنام حل لفعه, حل حنش خرج له في المنام. قال له اجي نقول لك علاش هذاك الحمام ما راش يسخن, علاش هذاك الحمام il a perdu la chaleur. قال له parce que كان حل مرا. هاي هذه المراة شكون؟ وفين ماجيه وفين ماشيه؟ هذيك رفدت ال collier تاع الذهب اللي كان البركة في هذاك ال bassin تاع الحمام السخون. قالوا لازم لك تمشي عندها وتفتش عليها وتصيبها وترفد هذاك ال collier وتردو لبلاصتو. كي تردو لبلاصتو الحمام يولي سخون. واسم يعمل هذاك مول الحمام؟ مشى exactement كما قالت له ولا كما جا هذيك اللفعه في المنام. مشى صاب المراة وقال لها هذاك ال bracelet ولا هذيك السلسلة تاع الذهب اللي صبتها ورفدتها من الحمام لازم تردها لي, parce que الحمام نتاعي ما راش يسخن لي. كي مشات المراة قبلت ومشات تجبد له هذيك السلسله, كي حلت القابسه توغت وزقات, صابت واسم صابت هذيك اللفعه, هذيك السلسلة ولات لفعه, هذيك السلسلة ولا هذيك ال bracelet ولا لفعه, ولا لها لفعه في وسط ال coffre. معيطت مول الحمام, مول الحمام دخل رفد هذيك اللفعه, parce que هذيك اللفعه اللي جاتو في المنام رفدها وعباها وحطها وفرغها وحطها في وسط ال bassin. كي حطها في وسط ال bassin ولات كي ال bracelet, ولات كي السلسلة تاع الذهب. ومن هذاك النهار هذاك الحمام ولا يسخن, ومن هذاك النهار الحمام عاود الناس ولات تجيه ولات تتحمم فيه ولا تعاود تستعملو كما كان بكري. Il faut rappeler تاني بلي الحمام, oui, الحمام il joue un rôle social, il joue un rôle في la cohésion. المجتمع كان يلتم كما اليوم اللي نتلاقاو في القهاوي ولا نتلاقاو في ال restaurant ولا. بكري الناس كانت تتلاقى في الحمام, وهذاك الحمام, هذاك حمام الصباغين, le bain des teinturiers, اللي اليوم الحرفة malheureusement هذه تاع la teinture مشات, elle a disparu. الحرفة اللي كانوا بكري هكذا كانوا يعبيو الصوف, كانوا يعبيو كلشي, كلشي كان ينعمل في الحمايم, parce que الحمام c'était un endroit propice و surtout c'était un endroit اللي الناس تحكي فيه, تشيخ. الناس كانت تمشي. ماشي غير باش تحمم وتعمل pour laver les choses ولا تغسل ولا لا. الحمايم تانيك الناس كانت تبات فيهم، كانوا في الليل هذوك الحمايم يوليو comme des hôtels ولا comme des chambres ولا هكذا. الناس اللي ما عندهاش الدراهم بزاف، اللي مسكينه، كانت تبات فيهم. وهذا كان وقت الدولة الزيانيه كان هذاك الشيء. حتى العلماء الوقت نهاو على الناس اللي يباتوا في الحمام، ونهاو على الرجال اللي يدخلوا ولادهم يدخلوهم الحمام. كانوا ينهاو على الامور الخبيثه، والعلماء كانوا يهضروا ويعملوا فتاوى باش الناس كي تدخل الحمام مثلا ولا تبات فيه تلبس المئزر وتقعد لابسه، ما تقعدوش هكذاك. Donc c'est très important. Donc vous voyez bien بلي les valeurs religieuses, les valeurs historiques, elles sont transmises. وبكري جدودنا كان على بالهم بالشيء اللي كان يوقع. وهادو les bâtiments ولا هادو les bains maures ولا le bain turc، كل واحد كيفاش يسميهم. كانوا حتى les Français، حتى هما كانوا يمشيو وقت اللي جاو les Français واليهود، كان الحمام كانت تمشي. Donc ça veut dire بلي c'était اللي ما كانش، c'était un lieu اللي كانت كامل les religions تلتقي فيه، يتلاقاو فيه. وثاني كان حتى même le mot الكياس، il y avait des fonctions اللي خرجت مع الحمايم. الموتشو c'est اللي يقول لك الموتشو، c'est un mot espagnol. Donc là on retrouve ثاني le mot espagnol. تشحتاح، تشحتاح هذاك اللي parfois يقول لك رجلك راهم كحل كي تشحتاح. تشحتاح c'était la personne ولا une personne اللي كانت تخدم الفحم. الفحم كتخدم، كتحطو في الحمام، ولا كان هذاك الفحام ولا هذاك الفحام si j'ose dire اللي كان يخدم في ال four. Donc ça, vous voyez bien بلي beaucoup d'expressions, beaucoup de dialectes, beaucoup de mots ont été intégrés ولا ont été incrustés في le langage et le dialecte تاع تلمسان par rapport à ce hammam. Donc الحمام الصباغين malheureusement اليوم اللي راه مبلع، والناس malheureusement حاجة كي تبلع، حاجة اللي تبلع حتى واحد ما يعرفها. كيفاش الناس تعرف بلي هذاك الحمام من date la période زيانين؟ الناس تعرف غير المشوار الجامع الكبير هذا. بصح علاش؟ Parce que راه مبلع، parce que l'État ne fait rien, l'État n'a rien fait, l'État a abandonné. وهذا علاش نقولها ونعاود نقولها، parce que ولاد البلاد، c'est-à-dire les gens، الرجل المناسب ما راهش في المكان المناسب. الانسان اللي تحطو يخدم في la culture ولا يخدم في ال restauration ولا في ال patrimoine، ولا هو بروحه ما عندوش الثقافة تاع هذا الشيء، كيفاش راك حاب يمشي يحافظ لك على حل monument؟ كيفاش راك حاب يمشي يحل لك الحمام؟ كيفاش راك حاب يعرف بالحمام؟ الناس غير ما تحش بلي هذاك الحمام lui appartient، الناس غير ما تحش بلي هذاك الحمام il existe. الناس اللي ما تعرفش بلي هذاك الحمام راه كاين وما تعرفش l'histoire نتاعو، عمرها ولا تحافظ عليه، عمرها ولا تحاول عليه. Bien au contraire، وكان تصيب la moindre occasion كانت تصيبها تمشي تهدمها ولا. داير هذاك هاد le promoteur ولا soi-disant le restaurateur كيمشي على هذاك الحمام باش يسقدو، علاش سمح فيه؟ سمح فيه parce que اللي كان يهمو c'est الدراهم، ما يهموش le patrimoine، ما يهموش l'histoire. لازم الانسان، لازمنا l'histoire، لازم ال patrimoine، لازم الثقافه، التاريخ نتاعنا يدخل فينا ويدخل في ولادنا ويدخل في la génération suivante، parce que راه حنا نشوفوا كل خطره حاجة راه تنقص من تلمسان، كل خطره حاجة راه تنقص من الجزائر العاصمه، كل خطره حاجة تنقص من وهران. وهران par exemple, je vous donne juste l'histoire تاع وهران. بزاف تاع الناس حاجة كي تهضر على وهران يقول لك اه وهران c'est l'espagnol, espagnol, espagnol. Pas du tout, il y a énormément de monuments musulmans, des monuments de la période zianide, mérinide, ottomane qui existent encore في وهران. بصح الناس ما تعرفهمش، parce que الناس ما عارفاش بلي ساكنة قدام حمام الصباغين في تلمسان، الناس ما عارفاش بلي هذاك الحانوت ما يجي قدام جامع الكبير. Donc il faut un travail de fond, il faut connaître, il faut faire connaître هاد les monuments, il faut faire connaître notre histoire ان شاء الله, et c'est comme ça qu'on va la sauvegarder et c'est comme ça qu'on va la préserver. Donc j'ai terminé avec cette vidéo اليوم. نقول لكم ان شاء الله j'espère النهار يسقدوا حمام الصباغين، j'espère il sera mais peu importe، دوكا حتى ما نتحموش فيه ولا peu importe, mais au moins الناس le découvre، تعرف واسم راه عندنا comme richesse، تعرف الكنز اللي راه عندنا. J'espère que les choses vont bouger et j'espère qu'on pourra ان شاء الله النهار redécouvrir ويحلوه، on va redécouvrir ان شاء الله حمام الصباغين ولا حمام السلطان ولا حمام سيدي الحسن الغماري. نقول لكم شكرا، بارك الله فيكم، و la semaine prochaine avec une nouvelle vidéo. السلام عليكم، شكرا.